وصاب الاخوان كتعاودوا هانيه بخير. اليوم الجمعه، هذه تقريبا 11، تقريبا ديال 11 الليل. اخر مرة صورت هي نهار الاربع. صراحة هاد اليومين هادو تاجو عامرين، ما ساليتش كاع. نهار الاربع كما شفتو كنت قاري، قريت نهار كامل. actually في العشية كنزيد راجعت الامتحان ديال نهار الخميس. Donc ما ساليت نهار الاربع، داكشي صورت لكم من الصباح فاش كنت في الدار. ونهار الخميس تا هو صراحة ما ساليت، قريت النهار كامل وكاع، قريت من 8:30 حتى ل1:30، ومع 1:30 رجعت في حالتي للدار حتى 4، يا ربي من 4 حتى 6:30. ملي جيت عيان، كنت يلاه خرجت من الامتحان. I'm so fucked up، I'm so fucked up، I'm so down، I'm down down down، I'm so fucked up man. الله يدير لي فيها خير وصافي. صافي داز نهار الخميس. نهار الخميس شنو درت في العشية؟ نهار الخميس في الليل مونطيت الفيديو، ال vlog ديال ال week 6، الاسبوع السادس. مونطيتو ماشي كامل صراحة، المهم مونطيتو بقى لي فيه شي شوية داك شوية. اليوم الجمعة قريت الصباح من 8:30 ل12:30، رجعت ريحت، استريحيت، داكشي تغديت الألاعيب. المهم بالنسبة لل challenge ديال no added sugar، يعني اسبوع بدون سكر مضاف، زعما دوك السكر المضاف غنعتمد غير على السكر الطبيعي. صراحة لا، اليوم زعما من نهار الاثنين اليوم صراحة داز داكشي زوين، داكشي صراحة ماشي صعيب كما توقعت. صراحة لا ماشي صعيب زعما انني ما قدرت نكملو، صراحة لا زوين، بالعكس عجبني الحال. عاد وليت كنحس براسي، فهمتي، حسيت براسي مزيان، حسيت براسي هو هذاك، وليت كنحس براسي انني more productive، كنحس براسي انني فهمتي ناشط، ناشط اكثر، يعني energetic، يعني عندي l'énergie اكثر، يعني كنحس براسي صراحة مزيان مرتاح وهذاك احسن بألف درجة من الايام السابقة. صراحة لا عاد وليت كنحس براسي energetic، انني نقدر ندير بزاف الحوايج، عندي l'énergie كنقدر، فهمتي. so it's good، it's good، it's good. واعر واعر. علاش الا كنتو كتسول علاش كندير هاد التحدي هذا؟ كندير هاد التحدي هذا باش نوجد للتحدي الكبير، فهمتي، اللي هو ال detox. detox انني ما ناكلش كاع السكر، لا سكر طبيعي لا سكر مضاف، اي حاجة فيها السكر او اي حاجة كت spiker ليك ولا كدير لك ديك النشوة ديال السكر ولا ديال الحلويات ما كايناش، انا نقطعها مده سيمانه. وهذا هو اللي غادي يكون صراحة التحدي صعيب برجوله. حتى صراحة انا هاد الايامات هادي يعني وليت معمول على السكر الطبيعي، ماشي عاوتاني كناكلو بزاف. بحال مثلا نقول لكم الماكلة اللي كناكلها انا كل نهار في هاد السيمانة هادي، اشنو كنت كناكل. صراحة كنت كناكل جوج وجبات في النهار، الفطور والغداء. المهم ماكله جوج ماكلات. الماكلة الاولانية اللي هي كناكل تفاحة مع دانون مسوس ولا فيه zero sugar ومع شوية nuts، الفواكه الجافه، الفاكهة ياك. وفي الغداء كناكل الارز مع soit الكفتة soit الدجاج، صافي soit اللحم. صراحة هادشي كن ومع الروز كندير معاه الخضروات، كندير معاه فلفله، بصله، على مرات مطيشه، بحال هكا. صافي وصافي هادشي كناكل صراحة ولا وإلا كاع سميتو في الليل زعما جاني الجوع. نسيت ما نقول لكم بعدا، في الفطور. في الفطور زعما من غير داك دانون وال nuts والتفاحه، كناكل جوج بيضات، جوج بيضات. هادي يلاه تفكرت، نسيت، مشات لي من بالي، ياك. والا كاع سميتو في الليل زعما جاني الجوع، كندير مثلا عاوتاني شي جوج بيضات، اومليط، صافي، اومليط. الا كان شي حاجة شايطه من الغدا، بحال مثلا شاط شي شوية الروز ولا شاط شي شوية الكفتة ولا شي حاجه، كنديرها مع داك البيض. وهاد السيمانة هادي صراحة كليت، حقاش كانت الوالدة كان وجدات chou-fleur، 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 yeah، ال chou-fleur زعما ماشي زعما مطيب، غير خضر داك زعما طايب، زعما مسلوق. كل مرة كنهز منو شويه، كنديرو في الليل، هادشي في الليل مع البيض، كيجي واعر، fantastic، كنصحك تاكلو. صافي، دابا كلشي كناكل، والحاجة الوحيدة اللي I missed it، اللي مثلا اللي افتقدتها في هاد ال challenge هذا، هي الخبز. صراحة هي الخبز. اما داكشي ديال الحلاوة والبيمو، ما زعما ما شكلش زعما داكشي شي فرق، عادي زعما، ماشي زعما افتقدت ليه ولا شي حاجه. غير الخبز، صراحة الخبز هو اللي شوية افتقدت ليه، والعواصر، العصير، خصوصا ملي كنبغي ناكل كنبغي ندوز، فهمتي؟ ومن دابا داكشي والو، ما لقيت اصاحبي تا هو، الثلاجة ما فيها والو. تخيل معايا، وحتى هاد السيمانة هادي اللي بغيت ندير فيها انا التحدي، الثلاجة عامرة بالعواصر، عامرة بالعواصر اللي فيهم السكر. God damn اصاحبي. والحليب، اوف، ما لقيتش هذاك الحليب اللي فيه zéro السكر، ما لقيتوش، donc صافي استغنيت عنه، وليت كنشرب الماء وصافي، كندوز بالماء. بالنسبة اليوم وانا نوض وانا نكمل صح، وانا نكمل المونتاج ديال الفيديو ديال ال vlog، كملتو ولحتو. ال vlog صراحة كان طويل، فيه 56 دقيقه، زوين صراحه، لا زعما من احسن les vlogs اللي درتهم. لحتو، نتمنى ان شاء الله تا هو يضرب فحال الفيديو اللي فات ولا فحال ال vlog اللي فات، ضرب 100 vues في السيمانه، which is good، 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 good. المهم ما عليناش، وزعما بغيت نمشي نعس. علاش بغيت نعس بكري؟ نقول لكم واحد الحاجه، عندنا اليوم عندنا غدا واحد الخدمه، بغينا نمشيو نصورو واحد l'événement كاين في مراكش ديال البرمجه، سميتو Dev Fest، Dev Fest development، المهم سميتو Dev Fest ديال جوجل Dev. المهم منظمين هنا في المغرب، كيجمعوا فيه les étudiants، les développeurs، داكشي باش يجي يحضروا بحال قلتي GITEX، اولا ماشي بحال GITEX، بحال قلتي، فهمتي، بيكونوا محاضرات زعما في مواضيع مختلفة، زعما في كل محاضرة كدوي على واحد ال topic. وهاد العام هذا كاين في مراكش، دايرينو في l'ENSA، جايين ليه بزاف المدارس، public، privé، كلشي جاي ليه، كاع المدارس اللي كيقراو l'informatique جايين ليه، جايبين les étudiants ديالهم. المهم تقيدت انا داكشي. بيكون l'événement من 8، بيبدا l'événement مع 9، بيسالي مع 6:30. المهم نشرح لكم دابا ال plan. انا في الاول كنت تقيدت في داك l'événement، انا والدراري تقيدنا زعما باش نجدو ال ticket الا كان ممكن نمشيو، زعما الا جاتنا في بالنا نقدروا نمشيو. المهم عندنا ال ticket. هادشي في الاول هاد السيمانة هادي داز داكشي مزيان. نهار الخميس كنا مريين عند الاستاذه، كملنا الدرس، صافي قربنا نمشيو بحالتنا. عاد البارح اللي هو الخميس، وكوي تقول لينا واش شديتو ال ticket؟ واش جايين؟ كلشي قال لي اه شدينا ال ticket. كاين اللي قال لي اه جاي، كاين اللي ما جايش. وهاد الاستاذة هادي صراحة لا كانت السيمانة دي كان وهي كل مرة شفنا كتقول لينا واش شديتو ال ticket؟ واش شديتو ال ticket؟ جيو جيو جيو، حضروا، جيو حضروا، كذا كذا. المهم انها كت insister يعني اننا نحضروا، حتى هي اللي مكلفة بينا في المدرسة ديالنا، لانها هي دينا، زعما هي اللي بحال قلتي l'ambassadeur ديال مدرستنا، هي اللي مكلفة ب les étudiants اللي غاديين من مدرستنا، فهمتي؟ donc هي اللي كت insister علينا اننا باش نجيو. المهم كنا رايحين كذا، وتشوف فيا وتقول لي: الياس، غادي تجي تصور لينا l'événement ديال نهار السبت؟ ونشوف بحال هكا، قلت لها: دابا نشوف. وانا في بالي انا اصلا في الاول، في هذاك النهار، في نهار الخميس، قررت انني ما غاديش نمشي، غادي نريح نهار السبت، غادي نصبح الصباح ناعس بالرجوله، وغادي نقضي غرض، غادي نقرا، خرج عندي شي مشاكل في القرايه، خاصني نجمع راسي بالرجوله بدون لغة خشب، خاصني نجمع راسي. خاصني جمعت راسي، خاصني الا ما جمعتش راسي غادي نوحل في هاد المهزلة اللي فيها. ما عليناش، وانا نقول لها: دابا نشوف، وتقول لي: لا لا، ما كاينش دابا نشوف، يقول لي اه ولا لا دابا. ونشوف بحالك، وانا اصلا في الماد هذيك الاستاذة شادة جوج مواد، جوج موديولات، وانا اصلا دوك جوج موديولات I'm so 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 fucked up. وانا نقول الا قلت لها لا راه بت راه ما دير والو، ولكن غادي تبقى دايما في بالها ديك، فهمتي؟ انا نقول لها اه، انا نقول لها اه صافي، قلت لها اه صافي غادي نجي. donc ملي مشيت للدار ودورتها في راسي، لقيتها راه بالعكس راه مزيانه ليا انني نمشي نصور داك l'événement. باش اشنو قلنا حنا اصلا؟ اشنو هو الهدف ديالنا من هاد ال journée في هاد الشهر هذا؟ واننا نديرو portfolio، ياك؟ هذا هو الهدف ديالنا، ديال اننا نديرو portfolio. so هذه راه فرصة باش نديرو portfolio، اننا نمشي نصور فيديو اللي يكون ناضي، ماشي غير نشيط ليهم ولا ندير اي كلام، لا، نمشي ندير فيديو واعر باش نديرو في ال portfolio ديالي. وبالعكس هذا غادي يكون شي حاجة واعرة ال portfolio، باش نقول لهم انا راه كنت مكلف بالتصوير ديال داك l'événement. هو l'événement هو راه événement كبير، فهمتي؟ événement كبير، يعني فيه بزاف طويل، يعني شي حاجة big. Donc صافي فكرت فيها، عجبني الحال، قلت بالعكس هذه فكرة زوينه، نصورو نديرو في ال portfolio ديالي باش نعرضو على، نقول لهم انا شوفوا انا شنو درت، انا عيطوا عليا، عيطوا علي، واخا ما راه معيط عليا حتى، ولكن نقول انا عيطوا عليا انا باش نصور لهم l'événement، hype، باش تكري داك hype. so غدا غادي يمشي، وقالت لينا باللي الناس المتطوعين اللي متطوعين، اللي غادي، فهمتيني، غادي يديروا التنظيم، غادي مثلا غادي يديروا check-in، المهم المتطوعين واللي هو انا منهم، خاصنا نجيو maximum، خاصها تلقانا 8:15 تما في المدرسة. وهادي هي ال plan الخايب، 8:15، what the fuck، 8:15، يعني خاصني نخرج من هنا مع 7:45 داين، وفي هاد الصباح هذا وفي هاد البرد، داين داين. صراحة شوية مستريسي صراحة، حقاش événement كبير شوية، ما عمرني ما جربت ما نصورت événement بحال هكا كبير، زعما كبير زعما يعني بهذا الحجم هذا وبهذا الزخم، فهمتي؟ يعني انا مولف انا كنصور des événements كيكونوا في المدرسه، كيكون فيهم كاع maximum في المدرسه، اصلا مولف في المدرسة كيكون فيهم اصلا دراري ديال المدرسه، اساتذة في المدرسه، كيكون فيهم كاع maximum زعما لا كثرو يكون شي 100 بلاصه، 100 واحد في هذيك القاعه. donc زعما كيكون زعما كتكون اصلا قاعة صغيره، فهمتي؟ قاعة صغيره، يعني دغيا يعني كنتحكم فيها، ما كيكونش طويل، كيكون فيها 4 السوايع، زعما اكثر واحد ما صورت في المدرسة كانت فيها 5 سوايع. ولكن هذا الصهد بيكون فيه من 9 ل6:30 وكبير، بيكون في l'ENSA، وانا l'ENSA ما عمري ما مشيت ليها وما عرفتش اصلا فيها يديروه. و l'événement ما غاديش يكون فيها غير ديك البلاصة اللي فيها المحاضرات، غادي يكون فيها البلاصة فيها المحاضرات، البلاصة ديال ال networking غادي يكون فيها مجتمعين الدراري كيدويو networking، غادي يكون فيها البلاصة ديال القص، oui فهمتي، وغادي يكون بنادم بزاف كتير، بنادم كتير. ان شاء الله الله يسر لينا، وان شاء الله غادي يدوز داكشي مزيان. انا حاسب هداكشي ومآمن براسي انه غادي نهاندلي داكشي. هو اللي المشكل غادي يكونوا des problèmes techniques. problème technique هو ال problème الوحيد صراحة اللي كنعاني منه من انني كنصور بالتليفون. هو كاين جوج صراحه، كاين ال batterie، قلت الايفون ديالي صراحة شوية قديم، عندي تقريبا هادي 4 سنين هو عندي، donc ال batterie اللي عليه و stockage هي اخي بحال زعما اللي كتعذبني الصاد في التليفون، ما كنقدرش نصور اصاحبي بزاف. ولكن هادشي عنده ليه حل، هادشي عنده ليه حل، حيت ماشي اول مرة كيطرا لي هادشي، ولا ماشي اول مرة زعما كنتعامل مع هاد المشاكل هادو، فهمتيني. نوريكم والمشكل عاوتاني اللي عندي اللي خايف منه غدا هو انني خدات مع دابا انا في، فهمتي، في العلاء anxiety، المهم anxiety، انا خايف لا يجي عندي شي واحد ويقول لي اشنو كدير، شكون انت، علاش كتصور، شكون عطاك الحق تصور، what the fuck، انا راه مع الاوف بيد، فهمتي. يكون خير، يكون خير، يكون خير ان شاء الله. دابا غادي نوريكم دابا باش ما نطولش عليكم، نوريكم دابا اشنو بغيت ندي معايا. نوريكم دابا شنو غادي ندي معايا. غادي ندي معايا ال laptop ال PC. علاش بتقولوا بغيت ندي معايا ال PC؟ اختاريت ال PC هو الا مثلا عمر لي stockage غادي نحط غادي نازل الفيديوهات اللي كاين هنايا وغادي نحطهم في ال PC باش نخوي التليفون باش نعاود عاوتاني نصور، فهمتي. هادشي هو اللي كنت كندير ملي كان كيوقع لي نفس هاد ال plan هذا. غادي ندي معايا power bank، ها هو عندي هنايا دابا نشارجيه، فيه 10000 ملي امبير، هو هذا مليح باش نشارجيو به ال tripod، لا زعما ال gimbal والتليفون. غادي ندي معايا هذا الخيط هذا، هذا الخيط هذا هو اللي غادي نقدر نترونسفيري به les données ال PC، وغادي نشارجي به التليفون. وندي معايا خيط اخر باش نترونسفيري الفيديوهات من، لا باش نشارجي ال gimbal. donc هادشي غادي ندي معايا. ما عنديش صراحة، لا ما عنديش شي، ما عنديش صراحة هذيك ال gear، ما عنديش شي gear اللي كتير، فهمتي. عندي معايا شكاره فيها ان شاء الله الله يوصلنا لهذيك المقام يا ربي، نشريو زعما انني نصور لكم ال matériel. نقول لكم ديت معايا جوج لانسات، ديت معايا جوج كاميرات، وحده ديال les photos وحده ديال les vidéos. ان شاء الله يا ربي توصلنا لذاك المقام، ومآمن اننا غادي نوصل به، وغادي تكونوا نتوما معايا، غادي تكونوا حاضرين، غادي نصوروا ال vlog، وغادي نرجعوا لهاد اللقطة هادي ونقولوا ايه عقلتي ما تكن. Everything gonna happen. It's just a matter of time. اسمع، مسألة وقت، مسألة وقت وصافي. Everything gonna happen for a reason. Everything is happen for a reason. أي حاجة كطرا عندها معنى، ماشي حاجة عبثية. الله سبحانه وتعالى ما كتب لك شي حاجة تعرفك غادي تستافد منها شي حاجة. أي حاجة فيها خير لك، أي حاجة، أي حاجة. أنا طراو لي بزاف الحوايج خايبين، وغادي طراو لي بزاف الحوايج خايبين. عندي شي حاجة اللي ما فيهاش، ولكن راه كلهم فيهم خير. ما كتعرف الخير حتى كدوز الوقت، كتقول ايه داكشي اش وقع لي داكشي ديك النهار. donc الاخوان غادي نحاول دابا الناس. غادي نحط هادشي كامل كيتشارجا، التليفون كيتشارجا، التليفون راه ما نحطوش كيتشارجا حيتاش غادي نحط ال gimbal كيتشارجا، غادي نحط ال power bank كيتشارجا، غادي ال PC اصلا كيتشارجا، والتليفون غادي نحاول نفيق شوية بكري قبل بساعة باش نخلي التليفون يتشارجا، فهمتو؟ وباش نيت نوجد النهار، نشوف نحط شي خطه لراسي، فهمتي؟ وداكشي علاش خاصني نجي، داكشي علاش خاصني نمشي غدا بكري، نمشي مع 8:15 باش نحاول نهندس المكان، نشوف كيفاش غادي نصور ديك البلاصه، كيفاش غادي ندخل، كيفاش وغادي نحاول نصور، ماشي فيديو غادي نصور، المهم غادي نحاول نصور ال footage وفي المونتاج نحاول نخرج منه فيديوهات، فهمتي؟ غادي تكون شي حاجة واعرة، غادي تكون شي حاجة واعرة، غادي تكون شي حاجة واعرة. Peace. That's my girl. I'll be your friend at the very end. That's my girl. What's up, what's up, what's up الخوت؟ This is your boy Elias in another day. هذا نهار الحد، هادي 12 أو لا هذا نهار الاثنين. المهم حنا نقولو حنا هذا نهار الحد. آخر مرة صورت لكم، صورت vlog هو نهار الجمعة، ملي قلت لكم بلي غادي نمشي نهار السبت، غادي عندي واحد الخدمة، غادي نصور داك l'événement ديال DevFest، وصورتو من مورا ال vlog، زعما من مورا ما قطعت معكم الفيديو، قديت الامور، حطيت ال power bank كيتشارجا، حطيت stabilizer كيتشارجا، حطيت ال PC كيتشارجا، حطيت التليفون تاعو كيتشارجا، المهم حطيت كلشي كيتشارجا. المهم فقت في الصباح، قولبني ال power bank، لقيتو ما تشارجاش، لقيتو ما تشارجاش، خديت داك ال chargeur اللي كنت كنشارجي به، داك الراس كان خاسر وما تشارجاش، donc كان useless، كان غير نافع، كان خاوي اصلا. ولكن الحمد لله كان PC مشارجي، هو اللي عتقت به الامر، هو اللي عتقت به الامر ملي كان كيطفى ليا مثلا التليفون ولا stabilizer، كنا كنقضي بال PC، كنا كنخشي الخيط في PC وكنشارجي بال PC، فهمتو؟ المهم مشيت نهار السبت، غنكون غادي ندوز لكم شي لقطات من النهار غتكونوا déjà شفتوهم. مشيت نهار السبت، فقت، صراحة ما فقت بكري، فقت مع 8 قل ثلث، مشيت لبست حوايجي كدا، جمعت داكشي في الشكارة، نط مشيت قصدت الدري اللي باغي يمشي معايا فوق موطور، مشينا لتما، دخلنا شفنا اجواء، شفت بحال هاك، دخلنا بعدا شدينا بعدا ال badge، المهم ريحت، مشيت بعدا دويت بعدا مع مول événement اللي منظم événement، مشيت دويت معاه قلت له بلي انا راه كنصور كدا مع المدرسة الفلان الفلانية، جيت مع الاستاذة كدا كدا، صافي قال لي خذ راحتك. المهم الحمد لله داكشي داز واعر، داكشي داز زوين، تجربة expérience واعرة، expérience ناضية. تلاقيت مع بزاف الناس، عرفت ناس تما، تبادلنا les contacts، العيب كدا الى اخره داكشي. المهم فهمتي داكشي انا اصلا علاش داكشي مشيت انا لتما، مشيت ماشي حقاش باغي، حقاش قالت لي الاستاذة ولا شي حاجة، مشيت حقاش انا باغي عرفت تما اش كاين، خاصك تكاتشي اي opportunity جاتك. المهم دوزنا تما النهار، داكشي زوين، بديت تقريبا نقول مع 9، بديت مع 9 صغار، ما ساليت حتى 5:30. تغدينا تما، عطاونا ألعاب صدينا، 6 لقاتني في الدار. طفى لي التليفون 2 المرات، ما شارجيتو تما شي 2 المرات ولا 3 بال PC، و stabilizer تا هو طفى ليا مرة واحدة، و stabilizer طفى ليا صاحبي، طفى ليا حتى في الأول، زعما مثلا أنا بديت مع 9 كان طفى لي مع هاديك 10:30، طفى لي مع ديك 10:30. واه صاحبي، اش من 10:30؟ كنطفى لي مع 9:30، مع 10 بحال هاك. المهم ما كملش معايا ساعة وقيلا، راه حتى هو stabilisateur، حتى هو ما كانش كيتشارجا في الليل. المهم عرفتي وانا نتشوكيت كي قلت ناري، المشكلة راه stabilisateur، فهمتي كدا. المهم حطيتو كيتشارجا في شكارة بال PC، وانا قضيت غير handheld، فهمتي، بالتليفون هكذا كدا. المهم داكشي، المهم قضينا غارات، ما تخافش، حنا راه we are professionals. داكشي كان زوين. صورت 15 جيجا ديال الفيديوهات، 15 جيجا ديال الفيديوهات. ملي جيت البارح في الليل، بعدا قبل، سميتو، كنت انايا كانت عندي الفكرة البارح ديال اني باغي نصور interview مع الدراري اللي كاين تما، مع les étudiants كاين تما، ولكن فهمتي انه اول حاجة بعدا ما عنديش شي ميكرو. صراحة هذا ماشي هو المشكل الاساسي، زعما الميكرو زعما ممكن ندبر مع زعما من عند شي دري كنعرفو، نقول ليه عطيني التليفون ديالك نخليه. المشكل دابا انا فهمتي كنحشم نمشي عندو نقول ليه اجي بغيت نصور معاك، اجي يقول لي كي جاك النهار، داكشي الاخير كتجيني في شكل. ولكن لحسن الحظ تلاقيت مع واحد الدري تما كيقرا معنا نيت في المدرسه، قال لي وسائل لسانيه. كنت تلاقيت مع ملي سالاو la conférence، لا، ملي سالاو les conférences ديال الصباح وصلات الوقيته ديال ال networking، كنا هبطنا لواحد ديك واحد ال zone ديال ال networking، ويجي عندي قال لي واش الياس هاني بخير؟ قال لي كتصور كذا العاب، قال لي شنو بان لك نصور interview مع الدراري؟ قال لي راه ديك راه عندي انا واحد double micro. شو بحال قلت له يلا زيد، قلت له جابك الله. واخا كان الميكرو، فهمتي، دوك الميكروات الشايطين ديال 100 درهم، ولكن شنو اسمها كاين، زعما نقدر زعما نقي الصوت بال AI. كاين داك Adobe Podcast كينقي الصوت، كاين داكشي واعر. المهم ما عليناش. المهم داكشي صورناه مع شي وحدين. صراحة ديك هو اللي يتكلف بكلشي، زعما هو اللي يتكلف، زعما دبر على بنادم جا قال ليه جي كدا سول. المهم هو يسول عندي ديك، اما انا غير كنقول لهم واحد جوج ثلاثة اكشن. ياه، حسيت بيا صافي انا كنصور. المهم بعد ما رجعت للدار، رجعت مع ديك 6:30 لقاتني في الدار. رجعت صراحة لا رجعت عيان. اول حاجة استريحيت، نضت تغديت ولا قصيت، من بعد وانا نور بعدا وانا نترانسفورمي كاع دوك الفيديوهات وال photos، حطيتهم في ال Drive، حطيت soit المدرسة ولا soit الناس اللي صورت. المهم الناس باغيين، قال لك صيفط لنا تصاور، حطيت كلشي في ال Drive، عطيتهم lien ديال ال Drive، اي يدبروا راسهم يقلبوا على ديك التصويره ديالو. مسالي راسو بقى كل واحد قلب ليه على تصويرتو. هكا خويا ال lien ديال Drive وموت معاه نتايا. المهم صافي بقيت مريح صراحة الله. الغد ليه اللي هو اليوم نهار الحد، صراحة النهار كامل وما درت والو. صبحت عيان صراحة الله، حقاش صراحة حتى البارح عييت. هي بقيت واقف تقريبا من 8:45 حتى 5:30 وانا واقف واقف، يعني سمحني، يعني ما زعما ما جلست زعما سميتو، جلست غير شي 5 دقايق، 10 دقايق بحال هكا، يعني بين ما مثلا بين ما كنترونسفورمي فيديوهات من التليفون ال PC. حقاش علاش؟ حقاش ملي كنت كنصور كيعمر لي التليفون، ياك كيعمر لي stockage. شنو كندير؟ كنمشي كنريح اللور، كنجبد ال PC بحال هكا، كنترونسفورمي الفيديوهات كاملين اللي صورت في ال PC، كنمحيهم من التليفون، عاوتاني كنرجع كنصور، او لا خير ولا خير ولا خير ولا خير، حتى جمعت 15 جيجا ديال ال videos. Yeah. واللي كيسولك زعما resolution صورت بها، صورت ب 4K، خاطرش انايا زعما ملي كنكون زعما. غادي خدام ولا كنصور شي خدمه، كنبغي نصور 4K. اما هاد ال vlog هادو كنصورهم من HD 4K. علاش؟ خاطرش كنبغي نعطي ال client احسن qualité كاينه عندي. المهم اليوم صراحة ولا فقت بقيت مريح، فهمتي، متشيلي زعما، ما كنتش زربان زعما، بقيت مريح حتى لدابا هادي واحد الساعتين وانا نجي شويه، قريت شويه، راجعت هداكشي لاعب، صافي. صراحة ولا هاد السيمانة، المهم حتى هاد السيمانة هادي ماشي غير على ود البارح عيت، ديك هاد السيمانة كاملة هادي عيت فيها، دازت طويلة، دازو فيها بزاف الحوايج، الامتحانات، قراية، راجع، كدا، هذا التصوير، وما كنت كنعس مزيان هاد السيمانة هادي. donc خديت هاد النهار هذا ما درت فيه والو والو، ريح، كنتشيلي، كندير chill chill، ما فهمتي ما كان. دابا جيت وراجعت واحد شوية على ود الامتحان اللي عندي نهار الخميس، ويا ربي ما يتاجلش، خاص شي وحدين في القسم الاخر يمشيو عند الاستاذ بيقولوا له: او استاذ، اجل لينا امتحان تاع المرا العطله. No، انا ما بغيتش امتحان مورا العطله. انا في العطلة بغيت ندير حوايج وحده اخرين، اما ماشي بغيت زعما نريح نقرا نقرا نقرا، no. واصلا déjà اصلا عندنا امتحان من مورا العطله، فهمتي. اللهم نحيدو علينا هذا من قبل العطله. fuck بنادم صاحبي باغي ليه العذاب صاحبي وصل العطله، ولا العطلة خاصك، فهمتي، كاينش لا ما يدار في العطله. خاصنا نخرجو نخدمو، خاصنا نخرجو نخدمو، yeah baby، نخدمو. ان شاء الله هاد العطلة غادي دوز غامر غامر ان شاء الله غامر. بالنسبة لل progress او ال productivity ديال هاد السيمانة هادي، it's just a BS BS برجل، ما درت فيها والو زعما من ناحية زعما ال habits ديالي ما درتهم كاع هاد السيمانة هادي، لا من الصلاة، لا من قراءة الكتاب، لا من قراءة القرآن، لا من ال progress ديال ال road map، لا من ال vlogging. ال vlogging وقيلا غير فلوغيت اليوم نهار الحد، الجمعة. واش كان هاديك واش الثلاث ولا الاربع؟ المهم فلوغيت يوم 3 ايام. ونسيت ما نقول لكم على ود challenge ديال no added sugar اللي كان هاد السيمانة هادي. تحدي داز زوين، داز صراحة لا ساهل، ما نقول لكم صعيب. الحاجة الوحيدة اللي فهمتي اللي كنت كن هكذا هي كما قلت لكم ديك النهار هو الخبز والعواصر. صراحة ديك هي الحاجة الوحيدة اللي زعما اللي ما ولفتهاش هاد السيمانه، ولكن ولفتها زعما في الاخر السيمانه، زعما من بعد النهار الثالث داكشي صراحة ولا عادي. صراحة استفدت مزيان. شحال نقصت زعما من التحدي هذا؟ نقصت 2 كيلوز، 2 كيلوز، 2 كيلوز، 2 كيلوات، 2 كيلوات نقصوا هاد السيمانة هادي، which is good، واعر بزاف. وكيفاش كنحس براسي زعما من مورا هاد ال challenge هذا؟ كنحس براسي صراحة ولا هاد السيمانة هادي زعما more energetic، more productive، فهمتي، يعني كنحس براسي خفيف، يعني عندي الحيويه. واش غادي نكمل في هاد ال challenge هذا؟ غادي نكمل فيه، و ماشي غادي نكمل فيه as a challenge، غادي نكمل فيه as a way of life، فهمتي، as a style de vie، يعني ك style de vie، يعني انني انا يعني انني هذا غادي يكون عندي principe no added sugar. صراحة كنصح اي واحد يجربها ويشوف النتائج ديالها، وإلا عجبتك كمل فيها. من الأحسن تحيد ال sugar، no added sugar، at least no added sugar. بالنسبة لل challenge ديال. Detox، detox، يعني ما كاين سكر بمره، لا added sugar ولا حتى داك ال natural sugar. ما غاديش نديرو السيمانة الجايه، غادي نديرو في العطله، السيمانة اللي موراها هادي هي اللي غادي ندير في هداك ال challenge. وكان كنصح هذاك ال challenge هو اللي غادي يكون صعيب، حقاش كما قلت لكم في هاد السيمانة هادي اعتمدت بزاف على السكر الطبيعي اللي من الفواكه، صافي، من الفواكه، ماشي هو اللي اعتمدت عليه بزاف. اما في هذاك ال detox ما كاين لا فواكه لا والو. شنو هي؟ صراحة بيكون صعيب، ولكن غادي نكملو كما كملنا هذا، غادي نكملو هذاك، فهمتي؟ So الى عجبكم vlog، استمتعتوا وش بان لكم، عطيوني نصائح بالنسبة لل journey ديال to be a full time filmmaker، full time creative، full time videographer. عطيوني النصائح ديالكم، وشنو بان لكم، شنو بان الحوايج اللي بغيتو يكونوا، الحوايج اللي بغيتو تزادوا. That's my girl.